طبعا انت كجيمر اكيد سمعت عن واحده من اهم العاب الاوبن وورلد اللي انتجتها شركه روك ستار جيمز لغايه دلوقتي، وهي الجزء الخامس من اشهر وامتع سلسله العاب موجوده دلوقتي، وهي سلسله جي تي اي. احنا النهارده هنتكلم عن جي تي اي في، بس في الفيديو ده احنا مش هنتكلم عن الجرافيكس او الجيم بلاي او حتى نشرح قصه اللعبه. هنتكلم عن ازاي اللعبه نزلت كواحده من حصريات الكونسولز في 2013، قدرت تكون اكتر لعبه تحقق ايرادات في تاريخ الالعاب، وقدرت كمان تستمر في النجاح ده رغم مرور 7 سنين تقريبا على انتاجها وخصوصا على البي سي. انا زياد احمد واهلا بيكم في اول فيديو على بلاست فاينلز. جي تي اي في هي لعبة اوبن وورلد من نوع اكشن ادفنشر، نزلت في يوم 17 سبتمبر 2013 كواحدة من العاب البلاي ستيشن 3 والاكس بوكس 360، واصدرت الشركة بعد فترة وتحديدا في ابريل 2015 نسخة للبي سي. واللعبة بتتلعب بنظام ثيرد بيرسون شوتر على اجهزة الجيل القديم من بلاي ستيشن والاكس بوكس، وتقدر تلعبها فيرست بيرسون شوتر وثيرد بيرسون شوتر على اجهزة البي سي والبلاي ستيشن 4 والاكس بوكس 1. تتمحور قصة اللعبة حول 3 شخصيات رئيسية هما مايكل، فرانكلين وتريفر. هما عبارة عن مجرمين قصصهم مرتبطة ببعضها من خلال المهام اللي بينفذوها مع بعض في مدينة لوس سانتوس. الجدير بالذكر إن اللعبة باعت 13 مليون نسخة في خلال ال 24 ساعة الأولى من إصدارها، وحققت كمان أرقام قياسية في إيراداتها، بحيث كان آخر تقييم شركة روك ستار جيمز في 2018 إن اللعبة باعت أكتر من 90 مليون نسخة بقيمة وصلت ل 6 مليار دولار. وأول سبب هو زي ما قلنا هو إنك ليك القدرة على إنك تلعب بثلاث أبطال مختلفين، كل بطل ليه قصته ونمط حياته. يعني هتعيش تجربة اللعبة من منظور 3 أبطال بثلاث شخصيات مختلفة، واللي غالبا هيخليك تستمتع باللعبة. تاني حاجة هي المالتي بلاير أو جي تي اي اونلاين. واحدة من أكبر مميزات جي تي اي في هي حقيقة إنك ممكن أنت وأصحابك تعيشوا تجربة اللعبة مع بعض من خلال بعض الأنشطة اللي اللعبة بتوفرها للاعبين، زي ال VIP أو ال CEO challenges، البانكر ميشنز أو الريسز، أو حتى ال PvP مودز اللي اللعبة بتقدمها. وطبعا مفيش احلى من الهايس اللي في اغلب الاوقات بتبقى صعبه، فاكيد هتستمتع خصوصا لو بتلعبها مع اصحابك. حتى اذا كنت خلصت الستوري مود بتاع اللعبه اوفلاين، فعندك الامكانيه انك تلعبها اونلاين مع اصحابك، وده بيحافظ على اهتمام اللاعبين باللعبه. في حين ان اللعبه زي ما معظمكم عارفين بتحتوي على جرافيكس محترمه جدا، ده غير كم الواقعيه اللي فيها، الا انها بتتحدث باستمرار على عكس العاب تانية كتير ليها اسماء كبيره. رابع حاجه وهي المود كوميونتي، ودي ميزة حصرية لأجهزة البي سي، لأنها بتسمح للاعبين إنهم إذا حسوا بالملل أثناء لعبهم وحبوا يستمتعوا بتجربة جديدة فيقدروا يضيفوا شوية تعديلات جديدة ما كانتش موجودة في اللعبة، وده هيديهم تجربة جديدة كليا، وده كان أحد الأسباب اللي مخليها مستمرة لغاية 2018. خامس حاجة وهي السبيكس بتاعت اللعبة أو متطلبات التشغيل. اللعبة برغم الجرافيك الرائع والمناظر الجميلة وكل التفاصيل الصغيرة اللي فيها، إلا إنها ممكن تشتغل على معظم أجهزة المستخدمين، لأن خاصة إن في الوقت ده مع أجهزة الجيل الحالي اللي مما لا شك فيه هتشغل لك اللعبة الألترا وهتجيب أعلى فريمات موجودة في اللعبة، فالأجهزة المتوسطة في الجيل الحالي تقدر تشغل لك الألعاب على الأقل على هاي، ومع سعر اللعبة المتوسط فأكيد جي تي اي في هتكون الخيار الأول والأنسب لأي حد عايز يشتري لعبة أوبن وورلد. ملخص الفيديو انه برغم مرور 7 سنين على اصدارها وبرغم عدم وجود اي تحديثات من شركة روك ستار جيمز لقصة اللعبة، لكن لغاية دلوقتي مستمرة في نجاحها ومبيعاتها. طبعا جي تي اي اونلاين كان ليها فضل كبير في كده. جي تي اي 5 مش بس لعبة كويسة، لا هي كمان واحدة من احسن الالعاب في الجرافيكس، ومن الالعاب القليلة اللي هتخليك تحب اللعبة فيها اوفلاين اكتر ما هتحب تلعب فيها اونلاين. فعلا في اخبار عن بداية تطوير جي تي اي 6، بس اللعبة لسه في مراحل التطوير الاولية، لسه كمان قدامها وقت، ده غير ان في اشاعات ان ده مش هيبقى اكبر مشروعات روك ستار. فنتيجة لكده جي تي اي 5 هي احسن لعبه اوبن وورلد متاحه حاليا. ونكون وصلنا لاخر الفيديو، شكرا على المشاهده وشكرا على وصولك لاخر الفيديو. ولو الفيديو عجبك ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب. stay safe, stay home، واشوفكم الفيديو الجاي.